كان فادي طفل في العاشرة من عمره يشعر بحماس كبير، فغداً سيزور متحف الفسيفساء مع فصله في رحلة مدرسية. قبل النوم تصفح فادي كتاباً عن الفسيفساء. رأى صوراً لألوان زاهية وقطع صغيرة تتجمع لتشكل لوحات رائعة. تساءل كيف يمكن لقطع صغيرة أن تخلق كل هذا الجمال؟ في صباح اليوم التالي استيقظ فادي مبكراً، ارتدى ملابسه بسرعة وتناول فطوره. لم يستطع الانتظار للذهاب. وصلت الحافلة إلى المتحف. كان المبنى كبيراً ومهيباً، وبدأ وكأنه يحمل الكثير من الأسرار بداخله. دخل فادي وزملاؤه إلى المتحف. في القاعة الأولى توقف فادي فجأة. كانت الجدران والأرضيات تتلألأ بقطع الفسيفساء الملونة. اقترب فادي من لوحة فسيفسائية ضخمة تصور أسداً قوياً. كانت كل قطعة صغيرة، لكنها معاً خلقت صورة حية ومفصلة. لم يصدق فادي عينيه. كيف تمكن الفنانون من ترتيب كل هذه القطع الصغيرة بدقة متناهية؟ الألوان كانت متناغمة، والظلال بدت حقيقية. تخيل فادي الفنانين القدماء وهم يعملون لساعات طويلة، يضعون كل قطعة بعناية. شعر وكأنه يسافر عبر الزمن. التفت فادي إلى معلمته وقال بحماس: هذا مدهش يا معلمة، لم أكن أعلم أن الفسيفساء بهذا الجمال. عندما حان وقت المغادرة كان فادي يشعر بالإلهام. لقد كانت زيارة لا تنسى، وجعلته يحب الفن والفسيفساء أكثر من أي وقت مضى.